اهو هم زين، هم ما هم. يلا خلنا نكسر القفل. جبتك على مود اكسر بيك القفل. يلا انا راح اكسر. عباس انت تشرد؟ تحلم تطفر، تحلم تفتح الغفر، مفتاح عندي ضامته. ايه دور وجهك لا تحكي وياي. ها شنو الصوت؟ يعني ما يخلينا انام هذا عباس؟ يعني سقطنا دمرنا دمار، لو يفلش لو يردي. والله خلينا نشوفه. ايه ترى عباس شرد؟ انت صدق فاهيه، قلت ليش قفليه والمفتاح ضميه، ما لي شغل. روح جيب عباس، منين شرد؟ لبس عباتك وروح جيبي يلا، هنا منتظرك. عباس انا شو العلاقة بيه؟ المفتاح ذاك والله غفلته انا، بس ما شلون طقه وشرد. هسه راح البس عباته وافتر عليه قدام الناس بالشوارع، صدق كذب؟ اي واخيرا كسرت القفل وشردت. يلا صرنا عايشين بالشارع، وين ما عايشين عايشين. ابات من الملعب ولا اضرب هذا البيت.